السلام عليكم خوتي، لاباس بخير؟ هانيين صحة لاباس. ان شاء الله جبت لكم هذا الفيديو هذا ديال واحد الكوفري ديال 220 في فيزيب تي بي ان ديال دوبول، واحد روليت نيفو كونتاكتور، رولي تيرميك، واحد الكوندنساتور، رولي بورن سوراي، ولي 3 ديال لي فويون، وواحد الكوميتاتور والكولوط ولي راي. تابوناو باش يوصل لكم ديما الجديد، وديروا الرجيم وخلي التعليق ديالكم ان شاء الله باش نجاوبكم عليه ان شاء الله. يلا نخليكم دابا مع الفيديو باش تشوفوا شنو درنا فيه ان شاء الله. دابا كيف ما تشوفوا بدينا بالتركاب ديال الماتريال. الاول في البياس كنركبوا لي فويون والكومونيكاتور فيهم بجوج، ركبتهم كيف ما تشوفوا. دابا غادا نبدا خدام في البلاتين ونركب الكولوط واللي راي ان شاء الله كيف ما تشوفوا. كيف ما تشوفوا اخوتي، دوزنا اليوم الكولوط وركبنا اليوم الراي اوميغا، يجيو في هكايا اما جوج صوبتهم. دابا غادا نمشيو للكابلاج ان شاء الله. اول مرحله كنجيبو لاريفي نوتر فاز، كنطلعهم ديريكت الفيزيبي. تبعوا معايا مازال غادا نخرج لاريفي ديك التيبارات اللي غادا نعطي فوق الكونتاكتور، والنوتر روليت نيفو، والنوتر الفويون، والفاز الكوميتاتور. هادو هما الاولين غنعطيوهم عاد باش نكملو الكابلاج ديالنا. دابا احنا ركبنا الخيوط ديالنا من تحت الديجونكتور، طلعناهم ال1 نوتر ال2 فاز، جبنا خيط من T2 طلعناه L3 باش يبقاو لينا جوج بلايص اللي غادي ناخدو منهم فاز نوتر. هو النوتر هنا هو الفاز هنا باش يخدم الرولي تيرميك كامل، باش يخدموا سميتو لي بورن ديالهم 3. وركبنا فاز هنايا في الكوميتاتور، وركبنا النواتر هنايا. دابا عندنا باش غادا نبداو الكوموند ديالنا ان شاء الله. الكوموند ديالنا غادا نبداوها من بريزوستا، من الكوميتاتور، غندخلو من البريزوستا. من البريزوستا غنطلعو بها روليت نيفو، ندخلوها في الواحد ونشانتوها مع الجوج، عاوتاني نخرجو من 3 نديوها الرولي تيرميك، نديوها ل 98 ونديرو لها شانت اخرى نليقيوها مع 95، نديرو لها شانت اخرى نركبوها مع الاوكسيدير ديال الكونتاكتور في 14 في البلاصه الاوفير الفيرمي منركبو فيها والو. نبداو هادشي هذا عاد باش نكمل لكم شنو مازال بقى خاصنا نديرو ان شاء الله. خوتي دابا راه كلشي كامل في الكابلاج. دابا نبدا معكم من الاول. دابا عندنا هاد الجوج هاد لي بورن الاولين هما الديبار ديال الضو، جاو الديجونكتور هنايا وخرجوا من الديجونكتور، طلعنا فاز نوتر، طلعنا النوتر واحد هنا وفاز هنايا واحد في النوتر في L1 كيف ما تشوفوا، و L3 ركبنا فيه فاز. عاوتاني جينا هنايا لتحت من رولي تيرميك، خدينا خيط طلعناه ديريكت للفوق L3، وخدينا هنا فاز نوتر. النوتر خدينا من T1 وخدينا الفاز من T3، والنوتر خدينا على جوج خطرات. واحد غادي يمشي للكوندنساتور، هادو هما الخيوط ديالها، مازال باقي خاصني نركب لهم الخيوط ديالها. خيط النوتر جاي من سميتو
النوتر جاي من الرولي تيرميك من التحت ديالو، وواحد اخر جاي من الكوندنساتور دايز لهنايا. وهاد الكري اللي دايرينو هنا، هاد الكري هو ديال الخيط ديال الكوندنساتور مبرونشيو مع الكابلي في القهوي، في الكابل القهوي. عندنا الزرق هو النوتر، والكحل هو الفاز كيف ما تشوفوا هنا. غادا نمشيو نتبعو داكشي اللي عندنا في البومبا، الزرق النوتر، والكحل مع الكحل، والقهوي مع الكري هذا. وعندنا جوج هادو ديال البريزوستا، هما هادو، هاد جوج حمرين ديال اللي مديرينهم بلي زومبو بالاحمر هما ديال البريزوستا، وهادو ديال الشمعات. نوريكم كيفاش درنا لهادشي هذا. دابا كيف ما قلنا لكم درنا النوتر فاز، عاوتاني خدينا النوتر هنا في البوبينه ديال الروليت نيفو، ركبناها في 10. هاهي كيف ما تشوفوها هنايا ماشي تتكاد، ركبناها في 10. عاوتاني ركبنا في ان نوتر، دوزنا النوتر عاوتاني لي فويون، كل وحده خدات النوتر ديالها. والفاز جا الكوميتاتور، فاز واحد جا الكوميتاتور هنايا. ومن هنا مشى للبريزوستا، من البريزوستا خرجناها ديناها لواحد، ودرنا واحد لاشانت راه مطول لاشانت ديناها لجوج، هاهي جوج. والثلاثه خرجناها ركبناها في 98. من 98 درنا واحد لاشانت ل 95، ومن 95 درنا واحد لاشانت 14. وال 96 ركبناها مع ادو. هاهي الخيوط ديالها، الخيط ديال 96 طلع الادو. هادي هي السيركوي ديال الكوموند ديالنا، اما على حساب لي فويون ديالنا باش يخدموا. وحده ديال مونكدو هي بالاورانج، وحده ديال التيفو ديال الرولي تيرميك، وحده ديال لامارش. نبداو لامارش. ملي درنا 14 غادي يكون ديجا ديزدو هنا، وغادي يعطينا مع 13. غادي يعطينا مع 13 غادي نديوها للفايون الخضراء، هي ديال الخيط ديالها. سميتو الفايو الحمراء هي اللي في 97 تديري الفايو الحمراء هو هذا. والاورانج خديناها من الربعة ديريكت الاورانج، الفايو اورانج، باش لو مبقاش عندنا الماء في البير ديك تعطينا السينيال ديالنا بنا راه الماء مكاينش بداك البوله الاورانج وصافي. ولا كانت البومبه خدامه تعطينا بالخضر. هو الطابلو كامل السيستيم دايرينو اوتوماتيك. الا كان خدام، الا كان باغي الماء يخدم، ولا سلام من لا شارجي الماء يسكت الطابلو كامل، ما بقى فيه حتى شي حاجه شاعله، لا لي فويون لا النيفو لا حتى شي حاجه بقى خدامه، حتى تعطيك الكوموند ديال سميتو عاد واش تخدم. دابا غادا نقاد هذا، راه قاد ديال الطابلوات بجوج. هذا الطابلو الثاني، الطابلو الاول اللي بديت معكم راه كملتو وبديت لكم في هذا. عاد باش وريتكم داكشي اللي الخيوط اللي درت، هداكشي اللي درتو هنا هو اللي درتو في الجاكرة ونص الشيما. بقاو معايا نكملو وتشوفوا كيفاش جا في الكاباج ديالو. كيف ما تشوفوا راه باقي مرون. غادي نوريكم كيفاش جا بالفينيش ان شاء الله. دابا كيف ما تشوفوا هادو لي كوس ديال الكوندنساتور، اما خاصنا نركبوهم. الكوندنساتور فران بلاصتها. اول حاجه قبل ما نسد الكولو تندوز واحد 2 سنطات نركبهم من اللور، هما هادو باش كنشد بها سميتو الكوندنساتور. ونزيدهم حاجه اخرى، هاد لي كوس تنزيدوهم هاد لي تشيبر جونكسيون، تنقطعهم صغارين على قد هكا صغارين باش نوريكم.
تنقطعهم تنديرهم في هكايا غير باش ما يبقاش يبان هداك الشيء مهربز. تنديرو ليه في هكا بالبريكه كتجمع لينا كتجمع وكتعطي تعطي الطابلو واحد شويه ديال يكون مستيكي ان شاء الله. كيفاش كيجي تيجي في هكا. خصنا مازال نخرجو واحد شويه تيجي في هكا. الثاني غادي ندير ليه في هكا حتى هو نفس الطريقه. شوف تيجيو على هاد الطريقه بجوج تيجيو في هكا مطول عليهم فكره وصافي. انا قريب نكمل هادشي بديت نسد فيه. يلا باش نكمل نوريكم مازال شنو باقي ليا. هما دابا الطابلوات راه كاملين كيف ما تشوفوا فينين دابا. دابا خاصنا ان شاء الله غير نتيستيهم ان شاء الله. انا دابا غادي ان شاء الله نتيستيهم ونوريكم التيست ديالو ان شاء الله. او كيف ما تشوفوا دابا ركبنا الضو نشعلو هو عطانا مونكدو. نشعلو هاد الخيوط سلكنا ليه الخيوط على الروليت نيفو شاعل. دابا نشوفو شنو شاعل لينا هنا. شاعل لينا الاحمر. الا شاعل لينا الاحمر الروليت يرميك حابس نوريكو عليه نخدموه. دابا ولا عندنا خدام اماش. دابا الطابلو ديالنا مزيان. دابا نحيدو خيوط الشمعات هما هادو. شعل بالاورانج كيف ما تشوفوا. او شعلنا بالاحمر والاورانج. دابا هاد الطابلو مزيان. نرجعو ثاني الخيوط نشدوها بيديا مزيان صاماش. غنجرب دابا الطابلو الثاني. غندير بوز الفيديو نركب الطابلو الثاني. هو الطابلو الثاني دابا ركبناه. دابا غادي نشوفو شنو عطينا الاحمر يعني نوركو على الرولي تيرميك حابس. تنوركو على هاد الزرقاء هادي باش تحيد هاديك دير تبان هنا لداخل بالبيض. نوريها ليكم. شتو هي هادي هادي خاصها تحيد تولي بالكحل صافي. دابا صاماش خدامة بالخضرا مزيان. نفكو الخيوط تا هما ديال لي زيكترود هما هادو هاكا نبرونشيو مع بعضياتهم.
عطاتنا الاورانج مزيان. طابلو سامارش. الحمد لله عندنا طابلوات ما كاينش، ما متيوقعش ليا فيهم المشاكل. هادشي كيفاش تيجي في هكا، ولكن ما عنديش مشاكل في الطابلوات عندي ديما تيكونوا مصوبين مزيان، ما تلقاش مشكل. هادشي اللي كاين خوت. يلا نخليكم دابا وتهلاو ليا فراسكم وتابوناو وخليو جيم وتابوناو باش ديما وصلكم جديد. انا عاودت لكم هذا الفيديو هذا، كاينين شي وحدين ما قالوك ما شرحتيش لينا مزيان، انا شرحت لكم بحاجه بحاجه. نتمنى الله تكونوا فهمتوا الدرس. واللي خاصو الشيما يدخل عندي في سميتو، راه مدير فيها الشيما ومدير فيها سميتو، ندير فيها الشيما. وحاجه وحده شحال واحد يقول لي راه الصوره متتبانش لينا واضحه، يدخل سميتو الكاليتي ديال الصوره وزيد فيها. منين غادي تزيدها لكن تشوفوا على يديكم اليمين واحد 3 نقطات الفوق تلقاوهم، تكليك عليه، تكليك على الكاليتي. ملي تكليك على الكاليتي دير الرقم الكبير، بحال لقيتو 720 ديرو 720، لقيتو 400 ديرو 400. لكن طلعوا الكاليتي ديال الفيديو ان شاء الله غادي يوصل، غادي تقدروا تسكرينيو الشيما وقيت ان شاء الله. راه ندير 220 وندير 380. هادشي اللي كاين اخوتي. يلا تهلاو تابوناو وديروا جيم وبارطاجيو مع صحابكم وخليو التعاليق ديالكم ان شاء الله، باش ما كان شي حاجه ما فهمتوهاش ولا شي حاجه هكايا.